كلنا عاوزين سعادة، بس ايه هي السعادة؟ ولا ايه معنى السعادة؟ قولي يا صاحب السعادة، قولي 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 قولي. كلنا عايزين سعادة، بس ايه هي السعادة؟ ابعت السيسي حاجة. بس يا بس وزيد ودقق اهو. فقر جميل وانا انسان طول عمره الفقر مهنيني، اللهم ابقرني كمان، اللهم اغنى عدويني، اللهم اجعلنا عدويني. انت عارف انا مين؟ انا عارف انت مين، انت الملك. انا انت عارف انا الملك، يبقى ازاي انت اقل منك؟ انا اقل منك ازاي؟ قال له انت ملك على ايه؟ قال له انا ملك على البلد دي. قال له وبعدين؟ قال له وبعدين ايه؟ قال له وبعدين هتبقى ايه يعني؟ قال له هبقى ملك على البلد دي والبلاد اللي جنبها. قال له وبعدين؟ قال له هبقى ملك على البلد دي والبلاد اللي جنبها وملك على القاره كلها. قال له وبعدين؟ قال له هبقى ملك على كوكب الارض كله. قال له وبعدين هتبقى ايه؟ قال له وبعدين؟ هبقى ولا حاجه. قال له انا بقى ولا حاجه. وأنت تعد خطورك فكر بغيرك، لا تنس قوت الحمام. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك، لا تنس من يطلبون السلام. وأنت تسدد فاتورة الماء فكر بغيرك، من يرضعون الغمام. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك، لا تنسى شعب الخيام. وأنت تنام وتحصي الكواكب فكر بغيرك، ثمة من لم يجد حيزا للمنام. يا رب يا رب يا رب، قلبي اللي بين صوابعك يا رب، نفسه في ضحكة صغير. شوف نتاجها نعمة، ربك مديها لك فرصة ومدفوع حسابها، زي ما في الحزن دمعة في في الفرح الدمعة، بس الضحكة أحلى. اضحك يمكن تدوم، اضحك في وش الناس من غير ما تكش، قرباك سعادة وقلبي منه جلد، رمح كأنه حصان ولف البلد، ورجع لي آخر الليل وسألني ليه خجلان تقول انك سعيد يا ولد؟ عجب حسن، انت اول مره تضحك من قلبك. هم بيقولوا ان الضحك بيطول العمر. بيقولوا مين؟ انا قلت بيقولوا؟ ايوه بيقول. لا لا ما قلتش بيقول. لا قلت بلاش كذب. لا قلت ده انا اذبح نفسي دلوقتي. قل يبقى قلت. Thank you.
تتخنقوا لي مع بعض ليه بس استنوا بضحكة واحدة ممكن تحل. بص يا ابني انا مش هقول لك ان بلدنا دي احسن بلد وان ناسها احسن ناس، لان يمكن تكون في بلاد احسن من بلادنا وناسها احسن من ناسنا، لكن احنا على الاقل احسن من غيرنا بكتير. انا ابني دايما بقول الحمد لله، ولا اقولها لك بالامريكاني يمكن تفهم. احنا هنا عندنا الكونسبت بتاع الحمد لله. انا لو ابص للظروف زي ما انت بتبص ممكن اشوف فيها حاجات سيئه كتير وممكن اكثر. تعرف انت لو كنت بتدور في الظروف الصعبه اللي انت بتتكلم عليها ده كنت قطعا لقيت حاجات فيها حلوه كتير. بس المساله دي بقى عايزه واحد بيشعر بيحس. يمكن زي ما انت بتقول في امريكا حاجات حلوه كتير، بس دي مغطور عليها ممكن نوصل لها في يوم من الايام. انما احنا بقى عندنا حاجات صعب جدا الوصول اليها. ولا تبكيش وان ما فضلش معاك غير قلبك اوعى تخاف مش هتموت هتعيش. وان سألوك الناس عن غريب جوا عيونك ما بيلمعش ما تخبيش. قول لهم العيب مش فيا ده العيب في الضيق. ولا مش عاشق ضلمة ولا تعلمت الضيق. مش عاشق ضلمة ولا تعلمت الضيق. مسير الضيق لوحده هيلمع، مسير الضحك لوحده هيطلع، ما بيجرحش ولا يأذيش.